اليوم بتاريخ 12/1/2020 طلاب كلية المستقبل الجامعة راح حاليا طلعوا، راح يغلقون الجامعة ويرفضون الدوام. بس لازم ينتظركم. يلا رايحين. هاي تم غلق الجامعة ان شاء الله. شيخ محمود، هاي الطلاب كلها طلعت. غلقوا. ماكو وطن، ماكو دوام.